الحمد لله. يعني شوفوا، انا نقول لكم واحد الهضره، الزهر مع الله سبحانه وتعالى، الزهر مع الله سبحانه وتعالى. والناس اللي كيشوفوا في هذا الفيديو، انت ماشي كاع في les réseaux sociaux، ما عندكش اعداء، ما عندكش الناس باغا تطيحك. وسبحان الله. ما عندكش. تيقولوا ملي تطيح البقرة تيقواو الجناوه. اي واحد باغي فيها الخدمه. كلشي باغي ال buzz، كلشي باغي يخدم. قنواتهم كانوا غا ناعسين، رجعوا القنوات يخدموا باش باسماء. انا الحمد لله، انا ديما خدامه، ديما كنضرب تمامه، ديما ما غاداش حتى جنب الحيط، غادا وسط الحيط. انا وراجلي خدامين على وليداتنا، كنضربوا تمامه على وليداتنا. الحمد لله، ربي كيعطينا على قد النية ديالنا، ما كنأذيو حتى شي حد، ما باغيين ما خدامين، غاديين انا وراجلي بحال هكا. اقسم بالله ما مرة اذينا شي حد، ولكن حنا كنتآداو. حنا تنتآداو. كنتآداو بزاف بزاف. مع مشاكل تيكونوا فيها اخرى تيجيو معانا حنايا. فهمتي، مشاكل اخرين تي واحد اخر تيديرهم تنوليو فيهم حنايا. كي قلتي انت باغيين فيك الخدمه، حيت شوفوا راه كاينه صعوبة انك تنجح. علاش؟ une fois كتنجح، اللي دايرين بك ما تيحملوكش، اللي دايرين بك ما حاملينكش. علاش؟ حيت هما كان عاجبهم الحال انك هابط. النهار اللي خدمتي وضربتي تمامه، كتنوض وتمشي هنا وتمشي هنا وتدق هنا ودير هنا. نهار كتنجح ما كتلقاش الناس باغيينك. ولكن الحمد لله، انا ديما ربي معايا وربي ديما ناصرني، حيت ربي اللي عالم في قلبي شنو كاين. والزمان والزمان يبين ليكم، الزمان كيبين ليكم، معليش، ولكن ربي كبير، ربي كبير، والحمد لله ربي كيعطي لكل واحد على قد النية ديالو، وحق الله. وماشي ساهل باش نقول راني نجحت ولا راه تضرب تماره. راه الانسان، واحد التصويره حطيتها في الانستغرام، الانسان تيشوفك منين تتهز هذاك ال trophée راك ناجح، ما تيشوف شنو مور ظهرك، شنو الضرب اللي كان مور ظهرك والعصا اللي كليتي مور ظهرك، ما تيشوفهاش. تيشوفك منين وصلتي. وصلناش تيشوف بزاف. شنو انت المسافة اللي انت تتقاتل فيها وتدابز فيها باش وصلتي، فهمتي؟ les réseaux sociaux ما ساهلين. انا ماشي هز التليفون وصور، راه فيها مجهود، فيها خسران الفلوس. وثاني حاجه، حنا راه ماشي les réseaux sociaux اللي منجحين، الحمد لله. حنا مشاريعنا، صالوننا، محل ديال البيجامات. شوفوا، انا وحمد شنقول لكم، تزوجنا صغار. انا بنت 17 عام وحمد كانت عنده شي 22 عام، راجل ونص. تلاقى بيا الحمد لله مرا ونص، قد لساني قد دراعي. الناس يقولوا بدينا من تحت الصفر. الناس القدام اللي تيعرفونا راه عارفين هذا الشيء وتبعوا معنا هذا الشيء وما شافوش المرحلة الصعيبه اللي دوزنا في حياتنا، فهمتي؟ حيت يوتيوب بدينا راه كنا نقزنا. نقزنا. ما عمر شي حد مدنا يد المساعدة في حياتنا، وعليها ما عمرو شي نهار شي حد يقد يقول راني درت ليهم وفعلت ليهم. الحمد لله درنا بجهدنا وبتمارتنا وبزاف د الحوايج. والله يا البنات، زعما شنو نقول لكم، دابا هادشي اللي كنشوف ان الحقد والحسد والسم على هادشي اللي انت وصلتي ليه، وبنادم ما شايفك شنو درتي، التضحيات اللي درتي. راه كنت حامله وكنبقى نحكر برجلين حتى يدي كتنعس عليا، pédicure pédicure مو قال بيديكور. سيمانه تولد. سيمانه تولد وانا باقا باقا كنحفر. تخدم. الخدمة ما عيبش. ما ماشي عيب. الخدمة ماشي عيب. راه عليها تقول خدموا، ضربوا تماره وديروا توصلوا، ما علاش هي كنصح خدمات. الناس، هي كنصح خدمات البنات. وضربات تماره وبزاف د الحوايج. كنبغي نقول للمراة ما تمدش يديها. حامله وتتخدم والحمد لله. ما مني. وماشي من هاد النوع العيالات اللي تينوضوا حتى 12 الوحدة عاد تتنوض بريوكا سايلين لا، راه كانت 6 الصباح تتنوض، خاصها باش توجد راسها وتمشي لخدمتها وبزاف د الحوايج. وحنا خدمة الناس ماشي ساهله باش تخدموا حنا 8 السوايع، راه بعض المرات كنا تنضربوا فوق 12 ساعه، 14 ساعة ديال الخدمة في النهار، donc تتلقى النهار كله مشى في الخدمه، فهمتي؟ ولكن لا، تتقاتلوا، ال salaire تيكون قليل ولكن لا، تتقاتل، تقول pourboire غنتقاتل. هو اللي معيشني، هو اللي تيتقاتل. حيت ما كتكونش معتمد على شي حد تمدلو يديك. فهمتي؟ كتخدمي. انا كنت كنخدم. والحمد كنت لله. كنخدم. كنا بكلياننا وتنتقاتلوا وعايشين الحمد لله. كنت خدامة عايشين وما على مادينش راسي. فينا. كنت خدامه كنعول على راسي والحمد لله. تنقول لكم ما تشوفوش الانسان في الاخر ديالو فين وصل، شوفوا المرحلة اللي هي اللي تستافد منها، اللي دوز في حياته باش وصل. وانا الحمد لله. شوفوا نقول لكم دابا والله الا بصراحه، اي حاجة كنعيشها درس، والله حتى ما درس. تاخذوش دروس في الحياة. درس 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 درس. كنتعلم بزاف د الحوايج. قواو عليا الموجات، موجه من هنا، موجه من هنا، فلان طلع حتى هو باغي يدير موجه. انا الحمد لله خدامه بلا موجات، خدامه دائما بلا buzz. لا انا دابا كنواعدك قدام الناس. تاخذي درس. لا ماشي غناخد درس، انا خديت درس. تيقول لي احمد واش بنادم تيقرصك من ودنك وانت غا حله فمك؟ توقضي توقضي. ويلي انا اللي قال لي السلام عليكم نعاود له قصة حياتي. اللي قال لي السلام عليكم صافي. ولكن شوفوا اقسم بالله ربي ما يخيبك، القلب الطيب ديالك ولو اجتمع الانس والجن على ان يضروك لن يضروك الا باذن الله. يعني ما تخافيش، ما عنديش مشكل. انا الحمد لله، انا كما قلت لكم انا بمشاريع ديالي الحمد لله، بمشاريعي، برزقي، بشنو كندير اللي ما بقى بزاف د الحوايج. يعني الحمد لله انا غاده في طريق ناجحة الحمد لله. انا وراجلي واللي منجحنا هو الحب اللي بعضياتنا كنعطيوه لبعضياتنا والاحترام اللي بعضياتنا. وما عمرني انا وراجلي ما تفرقنا، هكا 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 انا وراجلي هكا غاديين جايين غاديين جايين، نخرج مع راجلي ندخل مع راجلي، اقسم بالله. ما عمرها باتت في شي بلاصة من غير دار. دار انا داري انا عمرها باتت شي كانت امها في خميسات ما عمرها مشات عندها بات. تتمشي تقول لها امها باتي سيري لدارك، باغا تباتي باتي في دارك. ماما مسكينه انا. فهمتي؟ نوضي كنقول لها عافاك نباتو، نوضي سيري عند راجلك، نوضي سيري انت وراجلك. ما عندناش حنا هادشي انا وراجلي. المراة هي اللي تتجمع دارها وتتنقي دارها وتهلا في راجلها. وتجمع وليداتها. وتجمع والله الا وليداتها. عمرني ما غبت على داري ولو نهار على راجلي، jamais. وراجلي غاديين بجوج جايين بجوج، غاديين بجوج جايين بجوج، والحمد لله. داكشي هو اللي بنى واحد العلاقة صحيح قاصحة بحال الركيزة. الحمد لله انا وياه الله يخلينا لبعضياتنا، وما غيفرق بيني وبين هذا السيد غير الموت، الا داني الله ولا داه. الله يطول لينا العمر والله يخلينا لبعضياتنا والله يحفظ لينا وليداتنا. واللي بغى يأذينا ربي كيشوف. غنقول حسبي الله ونعم الوكيل في اي واحد باغي يأذيني. صافي دابا والله ما نعاود، صافي هادي الاخر عليا. لا لا والله ما نعاود. كما قلتي لي انت، لا كما تتقول لي بعيد بعيد بعيد، بنادم ما تتعرفيهش. حيت بهذا الوقت حنتمحن بهذا المعنى، حنتمحن. حيت بنادم كديري فيه غير الخير كيرجعوا لك بالشر، سبحان الله. ولكن شوفي هذا النوع والله ما ندعي عليه حتى الدعوة، حيت اللي فيه مكفيه، هذا هو اللي كاين. وغنبدلو الموضوع، وكنوعدك كاين تغيير. انت قلت لك خديت دروس، خديت دروس مزيان وغنتعلم منه. غنمشي نشرب انا وراجلي نتعشاو في شي بليصه زوينة. وتا انتي اللي كتفرجي فيا سمعي لراجلك، راه انا راجلي كيجيني بعض المرات بحال كيشوف حيت شي بعض المرات تيقول لي شي حاجة كتصدق. كتقولها لي حتى ريهام في الصالون. قالت لي والبارح نتيا، قالت لي نتيا ما كتسمعيش، قال لك حمد فلان فلان انت ما كت حمد كيحس فيا انا حتى التكبيرة ونكون غادا غير عند شي حد، ما نخلي ما نهز، ما نخلي ما ندي، ما نخلي ما. وكنشوف بان انا مثلا انا بنادم الا مشيت عند داك ما عرف، والله ما تشربي حتى جغمه اتاي، شي جغمه اتاي ما تشربيهاش، ولا كيفاش داير ولا كيفاش على طبيعتي. الفيديوهات شوف شنو تدير اسماء، والله الا راه كلشي في الفيديوهات شنو كندير. شنو تدير ونزيدكم ما واللي ما تديرش اكثر من هادشي اللي تتصور. ما خفيه كان اعظم، واللي عارف راجلي واللي ما عارفش راجلي، راه كنا عيالات وانتم عارفين، واللي كنخبي على راجلي واللي ما كنخبيش على راجلي، وداك الشيء كثير. ويلي بقاي غا حشومه، والله تا حشومه، ولكن معليش درس زوين، اي حاجة في الحياة زوينة. وقال لك واحد المثل، الله يكثر حسادنا، ماشي مشكل. يلا شو نتعش. الضبابه لا هنايا، الضبابه، الضبابه هي الدخان. لا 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 الضبابه، ونقصت من la clim، جاني البرد، جاني البرد والله، شوف جاني البرد. ايوا الزين ديالي. نعم مسكين ما بقاش مقلق، الله يخليك ليا الحبيب ديالي. شوف هذا راه بابا، هذا راه راجلي وبابا وصاحبي وحبيبي وكلشي. انت بالنسبة ليا هي كلشي. ولكن كتلقى البنات كنت كنبكي في الصلاة، وهو باسني وانا باس ليا راسي وانا كنصلي، مسكين بقيت فيه. شوفوا راه الانسان عندكم يسحب لكم نبغيها تجي فيا وما تجيش فيك، تقيسك وما تقيس، تقيسني وما تقيس. الله يخليك ليا حبيبي. لا انت شوفوا لا بناتي، الانسان راه ماشي زعما تشوفوه ضحك تقولوا راه الانسان ما كيبينش. باش نقول لكم راه بلا ما نهضر بزاف، راه الانسان ساهل ينوض ويبدا يهضر ما عرف شنو يقول، فهمتي؟ لا ولكن السكات هو مزيان، السكات حسن، ربي تياخذ حق اي واحد. داكشي اللي كاين، داكشي اللي كاين. ما نكذبش عليكم، بزاف د الحوايج والله ما خليناهم يداروا بزاف، ولكن انا راني كنبغيك والله. الله يحفظك ليا ويبارك امين. فيك، الله يخليك ليا، الله يجعل وقيتي قبل من وقتك. الله ينجيك حبيبي. كيقول لي شوفي انا بارك عليك، انا بارك عليك. المهم تي مسكينه وخوتي تيقول لي انا بارك عليك، انا تيقول لي شوفي فيا انايا صافي ارتاحي. ولكن جبل والله الا جبل مورايا، جبل حاضني وحق الله ما تنخاف، بما ان راجلي عمرت داري وركيزتي الله يخليك ليا يا ربي، راه الدنيا وما فيها. شتي الراجل مهم في حياة المرأة الحمد لله. اللي ما عندها الراجل ما عندها والو، ما عندها والو. ولكن راه شحال هذيك الراجل ميت وتحط بالغا قدام باب دارها. كنقولها لهم ديما، علاش؟ على الهيبة ديال راجلك في الدار. ولكن راجل تتكون المراة هي تتكون مراة ونص، ما تحترم الراجل، تحترم ما نديرش وهازه دارها ومقابله دارها. عمري دخلنا الكاميرا، عمرني ما رديت الهضرة على راجلي ولا صوتي على من صوت راجلي، كنحترمو. عرفتي الا غير خاصم كنبقى اقسم بالله سلمى كتقول لي قربتي تقطعي فمك، كنبقى لبناتي احترام. النوع ديال العيالات اهم حاجة، كتحترمش الراجل اهم حاجة. المراة سلاحها شنو هو؟ هو لسانها، والراجل سلاحه ما يعرفش يتعاطى مع المراة هو يدو. donc تما تتخرب العلاقة الزوجية. العلاقة الزوجية باش الراجل، باش المراة، باش الراجل ما يضربش مرته خاصها هي عليها بالاحترام، تحترم automatiquement، حيت الراجل عنده كرامة والمراة عندها كرامة، فهمتي؟ الراجل تقيسو في رجولته، تتقلل منه، تتعايرو، تتسبو، توقع منه اي حاجة. bien sûr الراجل. ولكن المراة اللي احترمت راجلها ما راه يهزها فوق رموش عينه، فوق راسو وينقص بها. ويقدرها. هي مقدرها. راه شوف كي المراة تتقدر الراجل شي حوايج، وكذلك الراجل. معليش كل يخلص الله وكل واحد يعطيه ربي على قد النية ديالو وقد القلب ديالو. وانا الحمد لله، انا ان شاء الله الفيديوهات الجايين كاينه مفاجاة كبيرة ما كنتش كاع بغيت نقولها، انا نقول يا وانت باقا زايدة فيه، ولكن غنقولها والناس اللي كتبغيني غتفرح ليا بزاف ان شاء الله باذن الله. والحمد لله انا ربي ما غادي كيزيدنا للقدام، الحمد لله كنتقوى بالله وايماني بالله دعوة قوي. الناس اللي تيبغيوك. حتى الناس مساكن. أوه، البارح افتتاح، البارح افتتاح. شوف الناس. كيداروا لك الناس. إيه، مساكن. كاين بنادم كنبغيوك، حنا مزيان، كنحبوك. كاين بنادم مزيان. انت الحمد لله محبة الناس رهيبة، راه قبول، كاريزما. قبول ما كيعطاك تيعطاش لأي الله. واحد. ما كيتعطاش. التمثيل تيسالي، ولكن القبول تيبقى. التمثيل عنده قيمته. التمثيل كيسالي، mais القبول ديال الله القبول ما سبحانه عطاش لأي وتعالى. واحد. الحمد لله، هذا هو اللي كاين. اللي تيمثل تيبقى تيزلق يزلق يزلق. داكشي الايام كتوريه. توري. الايام كتوري ان شاء الله باذن الله. الله ياخذ الحق. ايوا نمشيو البنات نتعشاو. شوفوا، بالضبط. خليت لكم هاد الخريجه spontanée. ولا ضربنا عفويه. معاكم من القلب. والله الا شوفوا اسماء بيوتي ديال 24 عام فاش بديت اليوتيوب ماشي هي ديال 34 عام، راه تبارك الله راه 10 سنين ديال الفرق. donc الانسان كينضج، الانسان كتولي عنده ردة فعل اخرى، الانسان كيولي يفكر، كيولي عارف شنو خصو يقول، شنو ما خصوش يقول، شنو، فهمتوا؟ يعني الانسان اللي ما يمكنش لك تساين نفس ردة الفعل ديال هذه 10 سنين، لا، ردة فعل اخرى. المهم ما بغاش نهضر بزاف، نتلاقاو ان شاء الله في انا resto بعد. بيتي كبير. صراحة انا باقا خصك تديني البرج. ان شاء الله ن réserver مع réservation. réservation، réserver لينا شي غديوه ولا شي حاجه. ماشي احسن. حتى البنات باغا نمشي لدبي، والله الا كنا دايرين حتى مشيت l'agence وكلشي غنقطع، وقالت لي بان قالت لي تسناي واحد شويه. ما بغيتيش تمشي لدبي؟ شنو داير؟ كتعجب حمد. انا والله ما كرهت. ما كاش، قال لي ناخذ. ما كاينش تما داك النفاق اللي عايشين فيه هنايا، ماشي من كلشي ولكن واحد النوع ما تعيش كلشي مسوق راسو، حتى حد ما حاضيك، حتى حد ما مديها فيك، حتى حد ما حاقدك. انك انا ما سخيتش. اقسم بالله. انا ما سخيتش، وتيقول لي نهزك انت وولادي نبات ما نصبح. نهرب، تيقول لي نهرب من النفاق ومن المشاكل ومن الحسد ومن انا كنت جات عليا كنت حويت عليك. انا ما سخيتش. والله. كنقول لي ضربتي تماره على دويرتك. باقيين صغار واخا هكا مازال. ضربتي تماره على شوف شوف. تبدا من ال zéro عاوتاني. الراحة النفسية ما كاينش ما احسن منها، اقسم بالله. اي وقيته تقدر اصلا بوحدك دابا ترجع للصفر، ما تقدرش تعاود ترجع. لا، انا راسك. انا يرجعوني للصفر ونعاود نطلع. علاش؟ عاود نطلع، حيت الانسان اللي كيخدم، حنا نعاودو نرجعو لنفس النقطه، الانسان اللي كيخدم هو على راسو واخا يرجع للصفر يعاود يطلع. هذاك اللي مولفها باردة كيبقى بارد. عمرو يخدم، خاصو يخدم بظهر واحد اخر. ماشي مشكل. فهمتي؟ ولكن الانسان اللي تيخدم وتيجيبها عرقو ما تنقولوا ما تيخافش. داكشي اللي كاين، انك كيقول لك، كنقول ليه ضربنا تماره على دوك المشاريع، ضربنا تماره، يعني ما جاتش، كنقول ليه تخيل تكون عندك شي صالون. هو باغي، قال لك والله، قال لك ناخذوا appartement تما حنا وليداتنا. appartement تما مالا ساهله. هي appartement ما هي زوينة مالا. وقال لي زعما ديري شي صالون تما في دبي.